بالبداية بنرحب فيكم بالستاند تبعنا. نحن شركة كي جي باور جنراتور. نحن ديزل جنراتور مانيفاكتشرر. موقعنا بتركيا باسطنبول بندك. نحن عمر شركتنا 22 سنة، خبراء في عالم مولدات الديزل وصيانة مولدات الديزل. نحن شركتنا بتصنع مولدات ديزل من 12 كي في اي لحد ال 2500 كي في اي. طبعا نستخدم كمحركات والترناتورات عالميه، مثل محرك البيركنز، مثل محرك الفولفو، مثل محرك الدوسان، الميتسوبيشي، الكوهلر. كمان برضه بالنسبه للالترناتور بنستخدم الستانفورد، الليرو سومر، وبرضه كمان بنستخدم السينكرو. هل هون مثل ما شايفين مثلا نحن بنصنع البيركنز الاوريجينال اللي هو اليو كي مع الالترناتور السينكرو الايطالي. برضه كمان في عنا منتجات ثانيه مثل مثلا المحرك الفولفو السويدي، برضه كمان مع الالترناتور سينكرو. برضه كمان مثل ما قلت لك في عنا منتجات ثانيه مثل الالترناتور الستانفورد والليروي سومر. برضه كمان بالاضافه لصناعه الديزل جنراتور كمان بنصنع الساوند بروف كانوبي، بنصنع لوحات الاي تي اس، كمان بنصنع لوحات السynchronization سيستم، يعني لوحات الربط. يعني فينا نربط اكثر من مولد ليعطوا طاقه كبيره. يعني نحن شركتنا متصدره بهذا الموضوع، وفي عندنا مشاريع كبيره مثلا مثل في عندنا بالعراق 11 مولد 1125 كي في اي شغالين مع بعضهم، وفي عندنا كمان برضه بالعراق مولدات 8 مولدات 700 كي في اي شغالين مع بعضهم. في كمان ريفرنسات ثانيه بكل دول العالم. وشركتنا هي شركه مصدره، يعني بنصدر 70% ل 75% من الكباسيتي تبعنا بنصدرهم تقريبا حوالي 90 بلد حول العالم. في عندنا وكلاء باوروبا، في عندنا وكلاء بشمال افريقيا، بجنوب افريقيا، بالشرق الاوسط. برضه كمان عندنا وكلاء بروسيا، وبرضه كمان بجميع الدول اللي هي دول الاتحاد السوفيتي سابقا، مثل اوكرانيا واوزبكستان والى اخره. تقريبا بين 90 و 93 دوله حول العالم. والحمد لله رب العالمين